ما لعبش انا معاك، خسارة انا معاك. اش حنا لاعبين اكثر من Coupe d'Afrique. علاش غير Coupe d'Afrique؟ Coupe d'Afrique ان شاء الله بغينا نديوها، وان شاء الله غنديوها ان شاء الله. بغينا نخليو شي حاجة لوليداتنا، واحد الجو اللي غيعيشوا في هذا الشهر ديال Coupe d'Afrique. ملي غتسالي هاد Coupe d'Afrique، ماشي غير ال titre يشوفوا حكيمي ان شاء الله يديها. هادي داوها الارقام، ديناها. بغيتو تمشيو، دينا Coupe d'Afrique. الناس اللي باغيين يديروا pression على المغرب، اما داوش، حنا دينا كلشي في l'Afrique دابا، toutes les catégories. Donc دينا، واحنا احسن parcours في la Coupe du monde، المغرب اللي داتها. ولا جلسنا مع اي واحد في l'Afrique يجي يقول لنا ديتو Coupe d'Afrique، دينا Coupe d'Afrique. Coupe du monde شكون احسن فرقه؟ المغرب دارتها. دينا كلشي اللي خلينا كثر في العالم، ماشي ديك ال demi-finale. انا ملي كنسافر في les clubs، كنسافر على برا، كيقولوا لي المغاربة عجبونا l'état d'esprit، عجبونا الوالدين ديالهم في ال tribune، عجبونا الجو ديالهم في ال tribune، les supporters كيعيشين. كنخليو شي حاجة اللي كثار من la victoire. Donc علاش كنقول لكم ال renard عندنا، القلب ديال الدراري عندهم. حنا خصنا الاجواء ديالنا يبدا يتبدل، وانتوما اسباب الاولين غتحطوا l'énergie ملي كتكتبوا une fausse information. وليد مشى لهي، قال البلعامري خصو يمشي ولا ما لعبش هنا، ما باغيش يلعب لهي، ما جابش هذا، هاد اللاعب ما يستاهلش يجي، هاد اللاعب ما بقاش كيماركي ما خصوش يجي. حنا ما كديروش الجو، بالعكس خصنا نجمعوا. قلت لكم في Coupe du monde نجمعوا ونجمعوا اي يكون من الصغير حتى الكبير، باش مور هاد la Coupe d'Afrique غنخليو شي حاجة لوليداتنا ملي غيعيشوا حتى هما غيكبروا بحال حنا، كنا عندهم اللحية ويهضروا مع الولد. انا عشت هاد la Coupe d'Afrique في المغرب، دينا Coupe d'Afrique، حق اجواء كانت واعرة و l'éducation وكيفاش عايشوا les supporters. ولا درتو هادشي، ال Coupe d'Afrique ما غاديش تخرج من المغرب، نقولها لكم دابا. باني j'ai des satisfactions الصراحه. بلال صراحة il a fait une très bonne saison وكيكبر مع الفرقه، وعندي des certitudes معاه. الصيباري تا هو une saison extraordinaire. عز الدين واحد اللي كنعاول ديما عليه، parce que c'est quelqu'un اللي كنعرف le talent اللي عنده. Des fois عنده des hauts، عنده des bas، بالحق عندي la certitude اللي ديما ملي كيلبس ال tenue ديال المنتخب كيموت معنا وكيتقاتل. Après ديما كاين un poste، ريتشاردسون راجع، parce que هو راجع في مستوى، رجع في les 3 dernières semaines في المستوى اللي كنتسنى منه، وديما je suis exigeant عليه، كنتسنى اكثر منه parce que كنعرف les qualités ديالو. وفي ال poste ديال يوسف، ديال سفيان امرابط، c'est une certitude، ديما عنده l'expérience ديال l'Afrique، ديما كيعطي الجد ديالو.